يا ناس، توا بمخه الانسان يهبط بتشكيله كيما هذيا، الناس الكل تحكي عليها من البارح في الليل. انا كان تهبط هذيا ناكد لكم اللي ça y est باش نروحوا. يا اخي انت اسبانيا 2010 عندك فابريغاس وعندك انيستا وعندك سيلفا وعندك تشافي، باش تلعب بكاكا؟ وين الاجنحة متاعك؟ كيفاش باش تعمل contre-attaque وكيفاش باش تهاجم؟ خمسة في الوسط، فرجاني الساسي والسخيري وحاج محمود واسماعيل الغربي وحنبعل، خمسة. ويني اجنحتك؟ كيفاش باش تهاجم مالي؟ توا هذه تشكيله يا رسول الله على الصباح؟ لا صباح الخير لحد شيء يا ولدي. انا ريتها تفجعت، لازم تهبط لك على بكري باش تشوف التشكيلة المحتملة اللي نجم يلعب بها المنتخب التونسي ضد مالي في دور ثمن نهائي. هذه تشكيله دور ثمن نهائي؟ كيفاش باش تمركب بالتشكيله هذه؟ انا نحب نفهم. وكهو لا لي عاشوري، لا لي السعد، لا تونكتي، لا عندك حتى جناح ينجم يهز كورة ويدز كورة ويمشي يجري. حتى بال contre-attaque ما تربحش بالتشكيله هذه. تهنى، معناها كل ماتش، معناها اربعة ماتشوات، كل ماتش وتشكيلته، وتشكيله في شيره وتشكيله في شيره، كل تشكيله عندها معنى. معناها معليش، علاش تفلسيف؟ ديما نرجع نفس المعبوكة. ادي يحط كل joueur في بلاصتو، اتو تربح، اتو تماركي. ربي تستر، ربي تستر. ان شاء الله ما تطلعش تشكيله هذيا هي تشكيله باش نعملوا بها ضد مالي. من الاخر ربي تستر. الصباح هذايا داخلني بعضي، وان شاء الله ماهيش هذيا تشكيله باش نلعبوا بها ضد مالي، خاطر كان باش نلعبوا التشكيلة هذيا على دنيا السلام. ولا نهاركم زين وربي تستر.